اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به العوائد وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل نعمة ونواسي بعدد كل معلوم لك ربنا تقبل إنك أنت السميع العليم والله أولاد مجلس تقولون الله تمام مستعمل سمسترات تجيب ويتابع تمام وترجع ويقع ويسير الله تمام يا مستعمل ليمان كل بكراتك الله سمع سمع دوار الله بكاجي والله समस्त भी जबरा है बनता बोले खिलासरी गुना माफ कर